غادي نبداو بالدرس ديال لا لوجيك بوغ لي بروميير اني باك سيونتيفيك اون جينيرال سوا سيونس مات سوا سيونس اكسبيريمونتال. الوغ بالنسبه للدرس ديال اللوجيك هو درس اللي متشابه عند جميع الشعب العلميه بدون استثناء. عندنا شنو غنشوفو؟ غنحاولوا نقسموا هذا الدرس دي باراغراف او بيان دي تيتر او بيان دي بارتي. عندنا نشوفوا الفقره الاولى. اولا غنشوفوا سي كوا لاسيرسيو او بيان بروبوزيسيون، بالعربيه كنسميوها العباره. شنو هي كتعني اسيرسيو او بيان بروبوزيسيون؟ دونك نعرفوا الديفينيسيون ديال بروبوزيسيون، كومون اكريغ البروبوزيسيون، سي كوا البروبوزيسيون، وشنو هو السؤال اللي غيتعطانا بوغ هاد لي بروبوزيسيون. كذلك دوزيام بارتي اللي غنشوفو فيها غنشوفو لي زوبيراتور لوجيك، وكاينه il existe deux opérateurs logiques pour هاد الكور هذا ديالنا. كاين لوبيراتور اي وكاين او. سي بيان. غنشوفو في التروازيام بارتي لا نيغاسيون، سكون ابيل النفي. سي بيان لا نيغاسيون او بيان النفي. كذلك غنشوفو في الفقره الرابعه شنو غنشوفو؟ لامبليكاسيون وكذلك ليكيفالونس. اون دي كو لامبليكاسيون اللي هي كنعبروا عليها بهذا لو سيمبول هذا، هذه هي امبليك او بيان الاستلزام. وليكيفالونس كنعبروا عليها بهذا الرمز هذا ليكيفالون. دونك هذا الرمز كيعني هو ليكيفالونس، وهذا الرمز هذا كيعني لامبليكاسيون. اذا هذا الشيء كامل غنشوفوه فقره بفقره كيفاش غنطرقوا ليه مرحله بمرحله. سي بيان. سانكيام بارتي اللي غنشوفوا فيها لي كونتيفيكاتور او بيان المكممات، واللي كاينه il existe دو كونتيفيكاتور كيلكو سوا او بيان بور توت، وكذلك il existe. هادو غنشوفوهم في هاد البارتي ديال لي كونتيفيكاتور. سي بيان. وغتبقى لنا الفقره السادسه والاخيره اللي هما لي ريزونمون او بيان الاستدلالات، وكاينه عندنا جوستومون كاين حتى الاربعه ولا خمسه ديال لي ريزونمون اللي غنطرقوا ليهم واحد بواحد افيك لي زيكزامبل او دي زيكزارسيس اللي غيزيدو يبينوهم اكثر في لي فيديو ان شاء الله اللي جايين. اذا غنحاول نبدا بالفيديو الاول اللي غنهضروا فيه على سي كوا لاسيرسيون او بيان البروبوزيسيون. ابري نديرو شنو هي لي زوبيراتور لوجيك وكيف شنو هو لو رول ديال لي زوبيراتور لوجيك، وشنو هو لو طابلو دو فيريتي دو شاك اوبيراتور لوجيك، وكيفاش كنتعامل معاهم في لي زيكزارسيس ديالي. نشوفوا كذلك لا نيغاسيون وكومون، يعني كيفاش كيكونوا لي كيستيون او شنو هو لو رول ديال هاد لا نيغاسيون بصفه عامه. نشوفوا لامبليك وليكيفالونس ولي كونتيفيكاتور، او في الاخير غنديروا بزاف ديال لي زيكزيرسيس بوغ هاد لي ريزونمون، حيت هما الباراغراف اللي شي شويه كتبان فيها يتخدم. سي بيان. اذا نحاول نوقف ونبدا على بركه الله في سي كوا بروبوزيسيون او بيان اسيرسيون. نحاول نمسح هنا ونبدا في الفقره الاولى ديال الدرس ديالي بلا ما نضيعوا الوقت على بركه الله. اذا اول حاجه باش نعرفوا حنا اسيرسيون او بيان بروبوزيسيون، اذا ملي كنقول اسيرسيون او بيان بروبوزيسيون سي كوا؟ ان اسيرسيون يعني assertion ou bien proposition. بحال une assertion c'est quoi? est une phrase. c'est bien, est une phrase. مي كتسمع proposition عبارة assertion est une phrase soit vrai، هذا هو الديفينيسيون ديالها، soit vrai. وكنرمز الفغي باش كنرمزو كنبقاو نخدمو بهذا الرمز هذا. فغي هي واحد، soit faux soit fausse. وكنرمز الفوس توجور الفوس الرمز ديالو هو زيرو. با لي دو او ميم طون. نحاول نعاود الشرح ديالي. C'est bien. إذن c'est quoi assertion ou bien c'est quoi proposition? Une proposition ou bien une assertion est une phrase soit vrai soit faux. صافي كاين دو شوز، اما تكون فري واما تكون فو. الا كانت فري كنرمزوا لها اما بواحد او كنديروا في،
الا كانت فوس كنديرو زيرو او كنديرو اف. دونك با لي دو وما يمكنش تكون فغي وفو على ميم طون. اذا ناخذ كوم اكزامبل ديال هاد لي بروبوزيسيون. عندنا بي مي كنقول بروبوزيسيون كنحاول اما نرمز ليها بي، ناخذ دوطخ بروبوزيسيون نرمز ليها بار، ناخذ واخ مثلا. اذا بي بروبوزيسيون سي كوا بي ايت اون بروبوزيسيون. اذا الرمز ديالها هو بي. دونك بي ها هي بروبوزيسيون 1 بلس 2 est égal à combien 5. 3 moins ناخذ exemple 3 supérieur à 7. دونك هذه proposition. Ça veut dire quoi proposition؟ يعني ايتين phrase جملة رياضية، يعني واحد المجموعة د الكلمات او لا ارقام ولا حروف ولا دي سيمبول. دونك اي حاجة كتكتب كتسمى proposition. دونك في الرياضيات بالنسبة لهم اي حاجة كتكتب راها يتم proposition او بيان assertion. احمد المانج ولا اي جملة كيما بغات تكون جاتك في دماغك راها يتم proposition. غير هي بوتيتر تكون فغي بوتيتر تكون فوس، ما يمكنش تكون لي دو او ميم طون. يعني اما تقدر تكون فغي واما تقدر تكون فوس، مي ني با لي دو او ميم طون. ما يمكنش تكون فغي وفوس او ميم طون. سي بيان. اذا دابا نعاود نقرا تاني وتبان. ان اسيرسيون ايت اون فراز. ها هي هادي اسيرسيون او بيان بروبوزيسيون. تا هادي بروبوزيسيون. نزيدو مثلا دوطخ بروبوزيسيون نسميوها هنا مثلا كي. اذا ناخدو 3 moins 2 est égal à 1. هادي aussi proposition. Alors حنا pour donner la valeur de vérité، يعني باش نديرو la valeur de vérité de chaque proposition. هادي proposition 1 plus 1 plus 2 est égal à 5. Non, 1 plus 2 est égal à 3. Donc هذه proposition كيما دايره fausse. اما نكتب f ou bien نكتب 0. هذه r 3 supérieur à 7. Non, 3 inférieur à 7. اذا هذه aussi proposition fausse ou bien نكتب 0. 3 moins 2 est égal à 1. Oui, vrai. ou bien نكتب 1. دونك هاك. اذا شنو كيتعطيني في السؤال؟ هنا كيعطيوك ان انسومبل دي بروبوزيسيون او كيقول لك عطيني لا فالور دو فيريتي دو شاك بروبوزيسيون. ناخذو كوم اكزامبل اخر اللي نزيدو نوضحو فيه اكثر. يعني سي كوا اولا شنو هو السؤال اللي غيتعطى في هذا الباراغراف ديال اسيرسيون او بيان بروبوزيسيون. كيعطيوك ان انسومبل دي بروبوزيسيون او بيان ان انسومبل دي اسيرسيون او كيقول لك دوني لا فالور دو فيريتي. نعاود للمره الاخيره شنو هي البروبوزيسيون اللي هي قلنا عباره. شنو هي هاد العباره؟ ان اسيرسيون ولا ان بروبوزيسيون est une phrase soit vraie soit fausse. الا سولوك définition ديال l'assertion ou bien ديال proposition est une phrase soit vraie soit fausse, n'est pas les deux en même temps. Comme exemple, 1 plus 2 est égal à 5 propositions. أحمد يأكل شي حاجة proposition. دونك أي جملة تسمى proposition. إذا شنو كيتطلب مني أنا ندير هاد البروبوزيسيون اسكو فغي اسكو فوس. إلا جينا خدينا هادي بي proposition. Donc, donner la valeur de vérité de chaque proposition. نقولو proposition P fausse. Pourquoi? Car 1 plus 2 est égal à 3. R fausse, car 3 inférieur à 7. Q vrai, car 3 moins 2 est égal à 1. وهكذا غنكون عرفت شنو هي البروبوزيسيون وشنو هو حتى السؤال اللي كيجي بوغ هاد لي بروبوزيسيون. وغنشوف دابا ننتقل للباراغراف ديال لي زوبيراتور لوجيك ونكملوا الكور ديالنا.